عليكم واهلا بكم في حلقه جديده من مهدي سكوب. خلينا بقى ندخل على الموقع اللي احنا كنا شغالين عليه قبل كده، اللي هو اسمه الكتيوت سيميوليتور تشالنج. ونخش على ليفل 1. وفيها بيبتدي يجيب لنا مشكله في العربيه، ان العربيه مش بتدور، وفي سيناريوهات كتير يعني. واحنا بنقعد مع بعض نجرب السيناريوهات دي زي ما احنا شفنا قبل كده في الفيديو اللي فات، او في الفيديوهات يعني اللي فاتت. بيبقى معاك العربية ومعاك التولز والادوات اللي انت بتستخدمها هنا في الفحص. خلينا نفتح. طبعا المشكلة ان العربية مش بتدور. جميل. فاحنا بنفتح لوحة العدادات وبنتأكد من الكلام ده اللي احنا بندور العربية زي ما انت شايف كده وسامع. هي المشكلة كرانك نو ستارت، بمعنى ان المارش بيقوم معاك ولكن المحرك مش بيقوم. تمام. فخلينا يعني نبدأ منين. نبدأ طبعا بالأسهل، ان احنا نبتدي نفتح جهاز الكمبيوتر او فحص يعني جهاز الفحص بتاع الكنترول، يعني كنترولات العربية، السكان تول. بنبدأ نتعرف على العربية، identify the vehicle، وبعدين بنشوف all fault codes، الاكواد اللي بتبقى متسجله يعني في العربيه. هنا زي ما انت شايف كده مكتوب fuel pump secondary circuit low، يعني عندك مشكله في دايره الكهرباء بتاع الفيول بامب او ترمبه البترول، ترمبه البنزين يعني. جميل. خلينا بقى نقفل يعني السكان تول ونشوف بقى احنا هنتحرك ازاي. جميل. خلينا نفتح خريطة الكهرباء او الوايرنج دايجرام، ومن خلال الوايرنج دايجرام هنبتدي نشوف احنا هنفحص الكهرباء فين وهنعمل ايه بالظبط. زي ما انت شايف كده ده الكنترول او الانجن كنترول اي سي يو او يونت. ودي هنا الفيول بامب، دي ترمبة البنزين. عشان تشتغل هي بيبقى ليها طرفين، طرف جراوند او شاسيه زي ما انت شايف كده، ده العلامة بتاع الجراوند. عشان تشتغل كده كده الجراوند ده ثابت طول الوقت، و والطرف اللي فوق ده بيبقى 12 فولت، المفروض بيبقى 12 فولت. لما الريلي ده اللي هو الفيول بامب ريلي بيبتدي يتفعل والسويتش بتاع البامب ده بيقفل، بيبتدي ياخد ال 12 فولت ويوديهم للترومبه. طيب الكهرباء ماشيه ازاي كده على السريع؟ دوت الريلي الرئيسي. الريلي الرئيسي ده لما حضرتك تبتدي تعمل الاون بوزيشن، تحط الكونتاك على وضع الاون، بيتفعل الريلي ده. بيتفعل بمعنى ان هو النص بتاع الريلي اللي هو ناحيه الشمال ده اللي هو الكنترول سايد بيبقى جاي من فوق هنا 12 فولت، وعلى الناحيه التانية من الريلي او من الكويلات بتاعه الريلي داخل على الكنترول يونت او على الكنترول بتاع العربيه، بيبتدي يمده بالجراوند في البنه رقم من البنه رقم 8، يفعل الريلي ده ويقفل السويتشات اللي جوه في الريلي دي، السويتش الاول ده والسويتش ده. يبتدي ال 12 فولت يروحوا يتحركوا من السلكه اللي لونها احمر في ازرق دي، وينزلوا على الفيوز اللي هو اف 11، وينزلوا على الفيوز اللي هو اف 2. يبتدي يتوزعوا بقى على الانظمه المختلفه للعربيه، الانجكتورات والاي جي ار فالف والكانستر بيرج والثروتل البوابه، ويروح برضو الاف 11. وبعدين يبتدي يدخل على الريلي بتاع الفيول بامب. لما تبتدي تشغل العربيه، يبتدي الكنترول من تحت هنا يمد بالجراوند من عند البنة رقم 5 ويفعل الريلي بتاع الفيول بامب، ويبتدي السويتش ده يقفل وياخد ال 12 فولت اللي جايين من الاف 11 او من فيوز اف 11 وينقلهم تحت للترومبه. طب امتى الفيول ريلي ده بيتفعل؟ في حالتين: لما طبعا بتبتدي تشغل العربيه او تعمل كرانكينج للانجن، وتاني حاجه بيبتدي يتفعل لمدة ثواني، 3 ثواني او 4 ثواني، لما تيجي تعمل الكونتاك في وضع الاون. يعني هو اوف وبعدين بتعمله اون، يبتدي الكنترول يمد ارضي وجراوند من بيننا رقم 4 دي ويفعل الريلي ده. ليه؟ عشان يبتدي يحضر البنزين ويحضر الترومبه ده ويخلي فيه ضغط على مسطره البنزين، وبعدين يقفل ويفصل الجراوند بتاعه عند البنه رقم 4. تمام. فاحنا عرفنا الكهرباء ماشيه ازاي. تعال بقى ايه، ندخل على الفحص. بنبتدي نجيب المالتي ميتر بتاعنا او الافو بتاعنا، بنبتدي نوصل الطرف الاسود ده طبعا بسالب البطاريه السالب، ونظبط الافوميتر على 20 فولت عشان نبتدي بقى نتحرك ونشوف احنا هنروح فين. اول حاجه خلينا نشوف في 12 فولت عند البنه رقم 3 دي ولا لا. لما باجي احضر الترومبه يعني لما بتبقى اون وبعدين بتبقى اوف وبعدين اون. جميل. يبقى الريلي اللي هو اسمه كي 3، الواير اللي لونه اورنج او برتقاني. جميل.
ده كي 3 اهو، ده الواير اللي لونه اورنج. المفروض لما اجي اعمل، هي العربيه اوف، لما اجي اعمل اون المفروض الاقي هنا 12 فولت، وبعدين ال 12 فولت دي تختفي. جميل. ليه؟ لان السويتش بيقفل هنا، وبعدين ال 12 فولت دي بتيجي من البنه رقم 2، وبعدين تدخل على بنه رقم 3، وبعدين تروح للترومبه، وبعدين الكنترول لما يفصل الجراوند بتاعه عند البنه رقم 5 السويتش يفتح تاني، وال 12 فولت هتختفي. خلينا كده نعمل اون. تمام، عملنا اون ومفيش 12 فولت عند البنه رقم 3. فده معناه حاجه من اتنين، يا اما يعني كذا احتمال. يعني خلينا نشوف هل اصلا في 12 فولت عند البنه رقم 2 اللي فوق دي موجوده ولا لا. فبنروح على الواير اللي هو لونه زي ازرق في احمر اللي هو ورا ده. جميل. وزي ما انت شايف في 12 فولت، يعني هنا ال 12 فولت دول موجودين ومش بيتنقلوا للسويتش ده اللي تحت مع التحضيره. فده معناه يا اما الريلي فيه مشكله، الريلي نفسه فيه مشكله، يا اما الكنترول ما بيفعلش الريلي، الجراوند بتاعه مش بيفعله، او ما فيش 12 فولت عند البنه رقم 1 اللي فوق دي. فخلينا نمشي واحده واحده. خلينا نشوف في 12 فولت عند البنه رقم 1 اللي فوق دي ولا لا، اللي هو اللي لونه احمر في اورنج الواير ده. تمام، ففي 12 فولت. جميل، حلو. خلينا بقى نشوف هل في جراوند، الكنترول بيمد جراوند وارضي من البنه رقم 4 دي ولا لا. لما اجي اعمل اوف وبعدين اون في التحضيره يعني، فبنروح على البنه اللي هي لونها بني دي، يعني الواير ده، ونظبط الافوميتر على الكونتينيوتي تيست على الجراوند عشان هشوف في جراوند ولا لا من الكنترول. بعدين بعمل اوف، بعدين اعمل اون. المفروض اسمع صوت بازر او صوت صفاره، بمعنى ان الكنترول بيمد بجراوند في ال3 ثواني ولا 4 ثواني دول، وبعدين بيفصل. خلينا نسمع كده. تمام، زي ما انت شفت كده مدوا بالجراوند وبعدين فصلوا. فده معناه ان الريلي يعني زي الفل، والكهرباء اللي داخلاله تمام، والجراوند بيتفعل، ومفيش بقى 12 فولت بيوصلوا عند البنه رقم 3 دي، عشان السويتش الداخلي ده مش بيقفل. ليه؟ عشان عندي خلل في الريلي نفسه. جميل. خلينا نبدل الريلي اللي هو كي 3. انا بطلع الريلي وببتدي احطه هنا كده، وبعدين بضغط عليه بيقول لي replace this part، يعني بتغير القطعه دي. طبعا بقول له وبعدين ببدل بريلي جديد، وبعدين بركب الريلي تاني، وبعدين بشغل العربيه. المفروض انها تشتغل معايا لو انا ما عنديش مشكله تانية. تمام، زي ما انت شايف كده العربيه اشتغلت. وعشان اكد لك كلامي، خلينا كده نعمل تاني بقى الاختبارات دي عند البنه رقم كي 3. لما اجي اعمل اوف للعربيه وابتدي اعمل لها اون. جميل، اظبط بس على الفولت تاني عند الواير اللي لونه اورنج ده. المفروض يبقى عندي 12 فولت مع التحضيره، يعني اوف دلوقتي هتحضر، يبقى 12 فولت هيوصلوا، يعني هيجوا من البنه رقم 2 وينزلوا على البنه رقم 3، وبعدين لما الكنترول يفصل التفعيل بتاع الريلي ده، السويتش ده هيفتح وال 12 فولت هتختفي. بص كده، شايف الفولت هنا كام؟ 12 اهو، وبعدين فصل تاني. وده معناه ان دلوقتي الريلي شغال والدايره شغاله. فيعني في مشكله زي دي طبعا بنبتدي نفتح بنقفل بقى. خلينا نقفل خريطه الكهرباء دي. نفتح السكان تول تاني. طبعا انا هشغل عربيه. جميل، ونبتدي نفحص تاني بول فولت كودز، وابتدي اعمل كلير فولت كودز، بمسح الاكواد. وابتدي ارجع كده تاني وافحص تاني بول فولت كودز. مفيش اي فولت كودز، مفيش اكواد مسجله. نو دايجنوستيك ترابل كودز، مفيش اكواد مسجله في اي كنترول عربيه. جميل، بس هو ده الموضوع بمنتهى البساطه. يا رب تكون الحلقه عجبتكم. خلينا كده هنقعد نعمل حلقات في المتعلقه يعني بعدم دواره العربيه، عشان تخليك تعرف تفكر ازاي لو عندك مشكله. المشكله دي بسيطه يعني، ما فيهاش يعني اي حاجه، ما فيهاش اختراع. وان شاء الله نخش على فيديوهات تانية تكون اصعب من كده. اعملوا لي فولو وسبسكرايب على مهدي سكوب شانل على اليوتيوب. ولو عجبك الفيديو اعمل له لايك وشير. في شغلانتنا مفيش تخمين، no assumption, just follow the evidence. اتبع الدلائل عشان توصل للمشكلة. شكرا، سلام عليكم.